نداء عام إلى جميع القوات التوجه إلى البنك الدولي فوراً. يوجد عملية سطو مسلح. نفذ. اطلع بسرعة فرح. طول عمري أعرف بأنه صوت الإنذار هو الصوت اللي يخليك تخاف من الناس الخطرة، بس بهاي اللحظة صوت الإنذار كان دا يحذر الناس من عدوهم، كأنما دا يقولهم ديروا بالكم ذولا الخطرين. الإحساس من تكون شايف نفسك على حق بس الناس كلها تشوفك غلط، تريد تقولهم بس ما حد يسمعك، يشبه إحساس الكابوس من تريد تصيح وتصرخ بس ما تقدر. لذلك أنا هسه حرفياً دا أعيش كابوس ومنتظر أصحى منه. اتحرك بسرعة، اتحرك. يلا اتحرك. اقعد مكانك، اقعد. اقعد. ولا حركة. لا حد يتحرك. شو اللي صار؟ منو شغل الانذار؟ ما ادري. البيبان كلها انقفلت، ايش راح نسوي هسه؟ بابا شو نسوي؟ بس خليني افكر. سجل بابا. مترهم. ليش مترهم؟ بنتي مترهم، بدي اقول لك حتى اذا قدرنا نطلع منها ما نقدر ننزل. فهمتي؟ تعرفين ليش؟ لان الشرطه بعد لحظات راح يملون المكان من كل الجوانب.